يونس، قولك تنجح معنا هالخطة هالمرة؟ لازم تنجح يا وهيب، لازم. صار جامد من شي 100 موتة، كل مرة منقول بركي بتوقف بطارية قلبه بموت. أنا شايف نحن رح نركب بطارية ونموت قبل ما هو يموت. صار عمره 121 سنة ونحن أولاد مرته السابعة وبعد ما مات. أنا بفرجيك بس لطل، بدي أفرمه فرم. والله دهس ودهس. لك طل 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 طل، قوم شيل خرطي. والله لا أفرمك فرم. روح. مات يا وهيب، مات يا يونس. زين نطلع عليه نشوف إذا مات. رح نولد يا وهيب. تأكد، خليني أقلك شو بإجري، اتأكد إنه مات. اوف يا عمي قلبك بعدها روحه فيه، عم بضرط. يلا روح نروح على البيت. مشي مشي. مات يا وهيب، رح نورت يا وهيب، رح نورت. يلا روح يا وهيب نحتفل بالورثة. راح بدي ارجع اطلع اهرسه برا تاني فيش غليلة. يلا يلا. ها؟ دهسه. شفلي شفلي. شيله. شفلي هالدهسة كيف حتكون. اطلع امعصه. يلا. لا هي اخش وانت يا اخو المن مش عارفين اني مركب ارباك. انا بفرجيكم. زيل قال لك زيل. لك جيب لي شقفة من الصندوق لنمسح بركي فيش دم او بصميت ما بصميت. يلا يلا على السريع. يلا يا وهيب. فرجيك يا اخوش. وين صارت هالشقفة يا وهيب؟ لك والله طلع فيه دم هالمقزوع. في دم؟ مش قد ما فيك يا يونس. بيه؟ لا حنا غريب. شو يا يونس؟ يا من كنتوا رتوني. أنا خبصتك بإيدي، كيف بعدك عايش؟ وأنا حفطسك بطيزي. أنا سيمون أحمد عزرايل، أكبر تاجر بط بآسيا، زوج العاهرة سعاد أبو الوفا. بدكن تورثوني؟ لا هي أخش وأنت يا أخو المن فقع في الإرباك.